احنا سمعنا خبر وجينا والله نستفسر عنه. صحيح انه انت وولدك واحفادك موجودين. إيه. ابنه موجود ويانا. ابو حسن موجود. ابو حسن ابنه وياهم. ايه. واخوه وابنه على قاطع سامراء. الله يوفقك. إيه. يعني العائلة كلهم مجاهدين. إيه، إن شاء الله. وابنائك واحفادك. ان شاء الله. الله يحفظهم. ان شاء الله. يعني ما قبل ندري. كنا متوفى قبل فترة. لا. الله يعزك، الله يعزك. يعني احنا ما نقدر، يعني انا اشوف اليوم الشباب يمكن اذا شافوا يخجلون على نفسهم بان يبقون قاعدين بالبيت. والله هو الجهاد ان شاء الله كفاية، مو مثلا جهاد عيني، جهاد كفائي كفائي. وطالع انت وابنك وحفيدك. بعد هو كل واحد وتوفيقه. انا ايضا بالاجازة مالتي قبل ال40 سنة والله الامام الحسين ما رحت، حولت يم الامام الكاظم بالاجازة 10 ايام، خلصت يم سيدي مولاي الامام الحسين. سلام الله. مثل الاربعينيه. اخدم الجبال. حجت انت كلها حاوية ما شاء الله. بركات، استغفر. الله يحفظك الله ويوفقك. الله والله. الله يعزك. والله نقبل اقدامك. الله يسلمك، انا خادم لكم. لا، لا، واسال لا، الله لا. ان ينصركم. بس اطلب منك طلبات. جزاكم الله خير، انا خادم لكم. اريدك بس تغمض عيونك. انا خادم. لا، انا خادم لك، بس اريدك تغمض عيونك. عيوني. اي والله، بس امانة الله ما تفتحها. شلون يعني؟ غمضها، خلي يديك عليها، خلي يديك عليها. ووعد صادق أنتم، وأنتم نصرنا الآتي، وأنتم من جبال الشمس عاتية على العاتي. ووعد صادق أنتم، وأنتم نصرنا الآتي، وأنتم من جبال الشمس عاتية على العاتي. أحبائي أحبائي. الله يحفظك، الله يحفظك. الله يسلمك. والله نقدم يعني شيء ما شو نقدم ما نوصف.